هاي الزينات. المهم هذه راه اللوبيا عملتها طيب، حطيت لها مطيشه والثومه والتوابل كامله، يعني الملحه، الكزبر، الزيت العود، عدلت لها كلشي. عملتها طبعا كي شتا كطيح. المهم اللوبيا والحمص، وزد عليها العدس، وزد عليها داكشي ديال القطنيه في هاد البرد هي اللي كتخدم. هاد اللوبيا هادي كتباع هكا في القراعي. ها نتوما غسلتها، صفيتها بحال هكا من الماء، وغادي نطيحها في هاد الجميله، ولكن تطيب البطاطا حيت عدلتها فيها البطاطا. هذا غير la sauce والبطاطا ياك، وغادي تطيب وغادي نشارك معكم اللوبيا بالطريقة المغربيه. هانتوما شوف بطاطا ب la sauce وهذه اللوبيا. والجميلة ديالي جات فنه، واو. نزيد عليها، نشد بحال هكا نوريكم كيفاش جات. إيه اختي المرقه ديالي شحال جات فنه، واو. دات فيها الحار، جات غزاله. قيس اللون ديالها شي خصها شوية ديال الملحة. اوه جات حارة، هذا ما غتاكلهاش. شنو؟ جات حارة اللوبيا. الأرز ناكلها. تاكلها حارة؟ معليش حارة. غندير لها شوية ديال الملحة، شوية ديال الملحة هكا وصافي، وهي على الله هكا. يا لالا ويا لالا. نسيت ما قلت لكمش، هذاك خيتي اللي كتسرق الفيديوهات انا باليت بيك، تسنى غير اليوتيوب رد عليا. مبروك عليك ال signal، باش عمرك ما تبقى تهز ديال الناس. عافية ما نحط شي story ولا شي live انت قطعية قطعية وحطيه عندك، سير الله يطيح.